الجامعة الافتراضية السورية، القانون الدستوري والنظم السياسية، الدكتور حسن البحري. الوحدة التعليمية الأولى. الباب الأول: التعريف بالقانون الدستوري وتحديد مصادره. الفصل الأول: التعريف بالقانون الدستوري. المبحث الثالث: تمييز القانون الدستوري عن غيره من المصطلحات والقوانين. يغطي هذا التسجيل الصفحات من 33 حتى 44. تقتمد مبادرة الضوء بصوت روزانا الطرزي. إذ كنا قد انتهينا إلى تعريف القانون الدستوري بأنه مجموعة القواعد المتعلقة بنظام الحكم في الدولة، لأن هذا الاصطلاح يختلط أحيانا ببعض المصطلحات الدستورية، مما يستلزم تحديد أوجه التفرقة بين مفهوم هذه المصطلحات ومفهوم القانون الدستوري. ولما كان القانون الدستوري فرعا من فروع القانون العام، وجب لذلك إيضاح العلاقة بينه وبين غيره من القوانين التي تنطوي تحت لواء القانون العام والتي تشترك معه في دراسة الدولة. وبناء عليه سنقسم الدراسة في هذا المبحث إلى مطلبين رئيسيين هما: المطلب الأول: القانون الدستوري والمصطلحات الدستورية الأخرى. المطلب الثاني: علاقة القانون الدستوري بغيره من فروع القانون العام. المطلب الأول: القانون الدستوري والمصطلحات الدستورية الأخرى. يختلط اصطلاح القانون الدستوري باصطلاح الدستور، كما يختلط أيضا باصطلاح النظام الدستوري، وسنبحث تباعا أوجه الفرق بين هذه المصطلحات الدستورية. الفرع الأول: القانون الدستوري والدستور. يقصد عادة باصطلاح الدستور أي الوثيقة القانونية التي تصدر عن هيئة معنية طبقا لإجراءات خاصة تتضمن القواعد المتعلقة بنظام الحكم في دولة معينة في وقت معين، وليس المقصود بأن الدستور هو الوثيقة القانونية ضرورة أن يصدر الدستور في وثيقة واحدة، فمن الممكن أن يصدر الدستور في أكثر من وثيقة. ومثال على ذلك ما حدث في فرنسا سنة 1875، حيث صدرت 3 وثائق دستورية. الوثيقة الأولى صدرت في 24 من شباط سنة 1875 بخصوص مجلس الشيوخ، والثانية في 25 من شباط سنة 1875 بخصوص تنظيم السلطات العامة، والثالثة في 16 تموز في نفس السنة بخصوص علاقات السلطات العامة ببعضها البعض. وتكون من مجموعها دستور الجمهورية الفرنسية الثالثة. وقد رأينا فيما سبق أن القانون الدستوري وفقا للمعيار الشكلي ينحصر في مجموعة القواعد القانونية الواردة بالوثيقة المسمى بالدستور، وعلى ذلك فإن دراسة القانون الدستوري وفقا لهذا المعيار تنحصر في شرح وتحليل أحكام ونصوص وثيقة الدستور واستخلاص القواعد القانونية التي تتضمنها. ويعتبر الدستور بذلك هو المصدر الوحيد للقانون الدستوري، وعلى وجه الأخص في الدول ذات الدساتير الجامدة، ويترتب على ذلك التطابق بين اصطلاحي الدستور والقانون الدستوري في هذه الدول، إلا أن التفرقة بين الاصطلاحين السابقين تبدو جلية إذا تبنى المشرع المعيار الموضوعي في تعريف القانون الدستوري، حيث يقصد بهذا الاصطلاح الأخير مجموعة القواعد القانونية ذات الطبيعة الدستورية أيا كان مصدرها، سواء تضمنها الوثيقة الدستورية أو نظمت بقوانين عادية أو كان مصدرها العرف الدستوري. ويؤدي هذا المعيار إلى اعتبار الدستور أحد مصادر القانون الدستوري، حيث يتعين على الباحث في مصادر هذه القوانين التنقيب على القواعد التي تتعلق بنظام الحكم في الأعراف الدستورية والتشريعات العادية إلى جانب نصوص الوثيقة الدستورية. وأخيرا لابد من الإشارة إلى أن الدستور قد يكون أوسع نطاقا من القانون الدستوري، وذلك حين يشمل النص على الموضوعات غير الدستورية، فلقد تطور مضمون الوثيقة الدستورية ولم تعد مقصورة على المسائل المتصلة بنظام الحكم، بل أصبحت تشمل مسائل أخرى لا تتصل بنظام الحكم، وإنما تتصل بالتنظيم القضائي والمالي أو بأهداف سياسية واقتصادية واجتماعية تهدف إلى تحقيقها، وقد يكون أحيانا أخرى أضيق نطاقا، وذلك حين يغفل النص عن الموضوعات الدستورية بطبيعتها وتمثل جانبا كبيرا من الأهمية، ويتركها القانون العادي أو للعرف الدستوري، وذلك على التفصيل السابق بيانه بمناسبة نقد المعيار الشكلي في تعريف القانون الدستوري. الفرع الثاني: القانون الدستوري والنظام الدستوري. النظام الدستوري هو اصطلاح شاع لدى كتاب القرن 18، بمعنى
النظام الذي يحقق خضوع السلطة للقواعد تحكم وسائل ممارستها دون أن يكون في استطاعة هذه السلطة تعديل تلك القواعد أو الخروج عليها. وعلى ذلك فإن الدولة لا تكون دستورية أو ذات نظام دستوري إلا إذا وجدت فيها حكومة مقيدة لا مطلقة، بحيث تتقيد جميع السلطات فيها بنصوص الدستور الذي يعمل على كفالة الحريات العامة للأفراد وضمان حقوقهم الأساسية. ونتيجة لذلك يشرد بعض الفقهاء سواء في فرنسا أو مصر لوصف النظام السياسي في دولة من الدول بأنه نظام دستوري وجب توافر الشروط الآتية: أولا، ضرورة احترام مبدأ المشروعية الذي يفترض خضوع الجميع حاكما ومحكوما للقانون بمعناه الموضوعي الأعم الذي يشمل كل قاعدة عامة مجردة أيا كان مصدرها، ولهذا كان خضوع الدولة بجميع سلطاتها لمبدأ سيادة القانون أصلا مقررا وحكما لازما لكل نظام ديمقراطي سليم. وتبعا لذلك لا يوجد النظام الدستوري في الدول ذات الحكومات الاستبدادية، إذ لا يلتزم حاكمها بقواعد القانون ولا يخضعون لأحكامه. ثانيا، وجب تطبيق الدستور تطبيقا سليما وبصفة مستمرة، بحيث يتم تشكيل الحكومة التي تباشر مظاهر الحكم المختلفة وتحديد اختصاصاتها طبقا لما ورد في الدستور من أحكام. وعلى ذلك فإن قيام الحكومة الفعلية أو الواقعية والتي تأتي إلى الحكم دون سند دستوري فتستمد كيانها من الأمر الواقع وتتولى سلطتها خلافا للقواعد الدستورية المقررة في الدستور يتنافى مع قيام النظام الدستوري. ثالثا، وجب تطبيق مبدأ الفصل بين السلطات، ذلك المبدأ الذي ارتبط باسم الفقيه الفرنسي مونتسكيو الذي كان له الفضل في إبرازه كمبدأ أساسي لتنظيم العلاقات بين السلطات العامة في الدولة وكوسيلة لتفتيت السلطة ومنع تركيزها في يد واحدة على نحو يهدد حريات الأفراد ويعرض حقوقهم للخطر. وعلى ذلك فإن قيام حكومة مطلقة يتولى فيها الحاكم جميع السلطات تتنافى مع وجود النظام الدستوري، حتى لو كان الحاكم خاضعا في تصرفاته لحكم القانون وضوابطه. رابعا، ضرورة حماية الحقوق الأساسية للمواطنين وصيانة حرياتهم الأساسية على نحو ما تقتضي به المبادئ الديمقراطية. ويلاحظ أن تطبيق مبدأ الفصل بين السلطات هو الشرط الثالث من شروط قيام النظام الدستوري أو الدولة الدستورية، يتضمن في ذلك الوقت كفالة الحقوق والحريات العامة لأفراد إزاء السلطات العامة في الدولة. خامسا، وجود هيئة قضائية تعمل على كفالة احترام مبادئ الدستور وصون أحكامه من الخروج عليها. ولا شك أن الأخذ بالرقابة على دستورية القوانين يمثل وسيلة قانونية فعالة لضمان الالتزام بالحدود الدستورية والمبادئ والقواعد التي قررتها الوثيقة الدستورية، ومن ثم احترام الدستور نصا وروحا. وواضح من هذه الشروط التي ذكرها الفقهاء أن النظام الدستوري يرتبط بالنظام الديمقراطي الحر، فمفهوم النظام الدستوري لا ينصرف إلى مجرد قيام حكومة ونظام سياسي أيا كان شكله، وإنما ينصرف فقط إلى الحكومة الحرة. وهكذا يتضح الفرق بين القانون الدستوري والنظام الدستوري. فالقانون الدستوري يقصد به مجموعة القواعد الخاصة من نظام الحكم في دولة من دول سواء كان هذا النظام حرا أم غير حر، بينما يرتبط النظام الدستوري بفكرة النظام الديمقراطي الحر. وقد ترتب على هذا الاختلاف بين الاصطلاحين أن كل دولة يوجد بها قانون دستوري، ولكنها قد لا تكون ذات نظام دستوري ما دامت تقوم على حكومة دستورية تتوافر فيها شروط السالفة ذكرها. هذا هو الرأي الذي نادى به الفقه التقليدي، وهو رأي يصدر عن اعتبارات تاريخية معنية. صبغت القانون الدستوري بطابع سياسي معين وفلسفة سياسية خاصة، غير أن الفقه الدستوري الحديث لا يوافق على هذا التفرقة، فهو يرى أن لا ينبغي قصر النظام الدستوري على شكل معين من أشكال الحكم أو على صورة خاصة من صور التنظيم السياسي. فالنظام الدستوري يوجد في كل دولة أيا كان نظام الحكم فيها، سواء كان جمهوريا أو ملكيا، أرستقراطيا أو ديمقراطيا، حرا أو تسلطيا، فرديا أو اشتراكيا. وواضح أن هذا الاتجاه الأخير الذي نؤيده يسوي بين النظام الدستوري والقانون الدستوري، ويجعل الاصطلاحان مترادفين ويقضي على الفرق بينهما. وتبعا لذلك يكون لكل دولة ديمقراطية كانت أم غير ديمقراطية قانون دستوري ونظام دستوري. المطلب الثاني، علاقة القانون الدستوري بغيره من فروع القانون العام. ذكرنا فيما سبق أن القانون العام ينقسم إلى قسمين كبيرين، هما
1. القانون العام الخارجي ويطلق عليه القانون الدولي العام. 2. القانون العام الداخلي ويتفرع عنه كل من القانون الدستوري والقانون الإداري والقانون المالي والقانون الجزائي. وتشترك فروع القانون العام جميعها في دراسة موضوع واحد وهو الدولة، ويتولى كل فرع منها دراسة صورة معنية ومختلفة من صور نشاطها، وقد ترتب على ذلك وجود صلات وثيقة بين مختلف هذه الفروع. وإذا كانت فروع القانون العام تشترك في دراسة الدولة فإن كل فرع منها له أصل نابع من القانون الدستوري، مهما أدى إلى صعوبة التفرقة الدقيقة بين هذه القانون وغيره من فروع القانون العام، سواء في ذلك القانون الداخلي أو الخارجي. وسنتحدث فيما يلي عن علاقة القانون الدستوري وبكل من القانون العام الخارجي، أي القانون الدولي العام والقانون العام الداخلي بفروعه الأربعة، وذلك من خلال الفرعين الآتيين: الفرع الأول القانون الدستوري والقانون الدولي العام. الفرع الثاني القانون الدستوري وفروع القانون العام الداخلي. الفرع الأول القانون الدستوري والقانون الدولي العام. يقوم كل من القانون الدستوري والقانون الدولي العام بدراسة زاوية معينة من زوايا موضوع الدولة، فيهتم القانون الدستوري ببحث القواعد الخاصة بنظام الحكم في داخل الدولة، أي بتنظيم علاقة الدولة بالأفراد الخاضعين لسلطانها. أما القانون الدولي العام فيتولى تنظيم علاقة الدولة بغيرها من الدول والهيئات أو المنظمات الدولية كالأمم المتحدة ومجلس الأمن وما يتفرع عنهما من مؤسسات وهيئات. وواضح من ذلك أن مجال القانون الدستوري يختلف عن مجال القانون الدولي العام، فيما بينما يهتم الأول بنشاط الدولة من الناحية السياسية في مجال الداخلي، نجد الثاني يعطي اهتمامه لدراسة أوجه نشاط الدولة في المجال الخارجي. إلا أن هذا الاختلاف لا يعني الانفصال الكامل بين القانونين، ولا أن كان الأصل هو الانفصال فهذا لا يحول دون قيام نوع من الاتصال بينهما. ويرجع ذلك إلى أن كلا القانونين يبحث جانبا من جوانب الدولة باعتبارها عنصرا مشتركا بينهما. فإذا كان القانون الدستوري كما يذهب بعض أساتذة القانون الدستوري يعالج بصفة أساسية تكوين الدولة وبيان سلطتها وتكوين هذه السلطات، فإن ذلك يستلزم بحث موضوع سيادة الدولة من حيث كونها دولة كاملة السيادة أو دولة ناقصة السيادة، ومن حيث كونها دولة بسيطة أو دولة مركبة، إذ يتوقف على تحديد نوع الدولة مدى ما تتمتع به من حقوق في وضع نظامها الدستوري. والمظاهر الصلة بين القانونين إحالة كل منهما على قواعد الآخر، فقد يحيل القانون الدولي العام على القانون الداخلي مسألة تحديد القواعد المتعلقة بالجنسية، حينما يقوم بتحديد مركز الأجانب وتنظيم حقوقهم وواجباتهم، كما قد يحيل القانون الداخلي على القانون الدولي مسألة تعيين طوائف الممثلين السياسيين، حينما يقوم بتحديد مركز هؤلاء الممثلين السياسيين في دولة وبيان حقوقهم وواجباتهم. فضلا عن ذلك فإن القانون الدولي العام تتأثر بالنظام الدستوري في الدولة، فالدساتير تتضمن عادة نصوصا تنظم تمثيل الدولة في الخارج وتبين دور البرلمان واختصاصاتها في الشؤون الدولية، مثل التصديق على المعاهدات والموافقة على إعلان الحرب أو عقد الصلح. كما تتضمن الدساتير النص على مدى قوة المعاهدات داخل الدولة، وما إذا كانت تنفذ من تلقاء ذاتها أم تحتاج إلى صدور تشريع خاص يقرر نفاذها، وكذلك إيضاح القيود التي ترد على اختصاص الهيئات الحاكمة في تعديل بعض المعاهدات الدولية. ولا شك أن الاتجاهات أو الميول السياسية لنظام الحكم داخل الدولة هو ما يهتم به القانون الدستوري، لها آثارها الواضح في علاقات هذه الدول بغيرها من الدول، فقد تقطع بعض الدول علاقاتها الدبلوماسية بدولة ما أو ترفض الاعتراف بهذه الدولة، وهو ما يهتم به القانون الدولي العام، إذ رأت أن مثل هذه الاتجاهات أو تلك الميول السياسية تتعارض ومصالحها القومية العليا أو لا تتفق مع ميولها أو اتجاهاتها السياسية. الفرع الثاني القانون الدستوري وفروع القانون العام الداخلي. ذكرنا من قبل أن القانون الدستوري هو فرع من فروع القانون العام الداخلي، شأنه في ذلك شأن القانون الإداري والقانون المالي والقانون الجزائي. بالرغم من اختلاف القانون الدستوري عن باقي أفرع القانون العام الداخلي من الناحية الموضوعية، بالرغم من استقلاله بالتالي عن هذه الأفرع، إلا أن لهذا القانون صلة وثيقة بكل فرع من الأفرع المذكورة، نظرا لاشتراكهم جميعا في دراسة موضوع الدولة، حيث يختص كل قانون بدراسة صورة معنية من صور نشاطها. فالقانون الدستوري ينظم نشاط الدولة من الناحية السياسية، والقانون الإداري ينظم نشاطها من الناحية الإدارية،
والقانون المالي ينظم هذا النشاط من الناحية المالية، وينظمه القانون الجزائي من الناحية الجزائية، ولذلك توجد صعوبات تعترض محاولة التفرقة الدقيقة بين هذه الفروع المختلفة، لأن هذا لا يعني استحالة التمييز بينهما، وهذا ما سنبينه من خلال الآتي. أولا، القانون الدستوري والقانون الإداري. لو تقتصر العلاقة بين القانونين الدستوري والإداري على مجرد كونهما فرعين لأصل واحد هو القانون العام الداخلي، بل إنهما يتناولان كذلك دراسة موضوعات كثيرة مشتركة بينهما، على أن كل منهما يتناول من وجهة نظر مختلفة. الفرق بينهما هو الفرق بين الحكومة والإدارة. الإدارة هي مجموعة المصالح العامة المنظمة في بلد ما بقصد إشباع الحاجات الجماعية كالعدالة والشرطة والتعليم إلى آخره. هذا التنظيم الإداري يفترض وجود تنظيم أعلى يقرر أي المصالح يجب إحداثها وأسلوب عملها، كما يحدد بشكل عام موضوع الدولة من المسائل الكبرى الدولية والداخلية التي تنطوي عليها الحياة القومية. هذا التنظيم الأعلى هو الحكومة، ودراسة الحكومة وتركيبها ووظائفها والوسائل التي تستخدم لبلوغ غايتها وعلاقتها مع الأفراد تكون موضوع القانون الدستوري. لذلك كان القانون الدستوري هو المقدمة الحتمية للقانون الإداري، وكان القانون الإداري تكملة لازمة للقانون الدستوري. فهذا الأخير يضع المبادئ الأساسية في الدولة، وعلى هديها تؤدي الإدارة عملها. وفي نطاق هذا القانون يجد الباحث عناوين موضوعات القانون الإداري. وللفقيه الفرنسي الشهير بارت تيلمي قول مأثور في هذا الصدد، حيث يقول إن القانون الدستوري يبين لنا كيف شيدت الآلة أو الأداة الحكومية وكيف ركبت أجزاؤها، أما القانون الإداري فيبين لنا كيف تعمل تلك الآلة أو الأداة وكيف يقوم كل جزء منها بوظيفته. ونخلص من ذلك إلا أنه بالرغم من الصلة الوثيقة بين القانون الدستوري والقانون الإداري، فإن ذلك لا ينفي تمييزهما عن بعضهما ووجود فوارق تكشف عن استقلالهما وعن تباين دائرة المجال الخاص لكل منهما. فإذا كان مجال القانون الدستوري ينحصر في تنظيم السياسي للدولة، حيث يتناول تكوين السلطة التشريعية واختصاصاتها وعلاقاتها بغيرها من السلطات، وكذلك المظاهر السياسية لنشاط السلطة التنفيذية وهي التي تعرف بالأعمال الحكومية، فإن مجال القانون الإداري ينحصر في دراسة نشاط السلطة التنفيذية فيما يتعلق بوظيفتها الإدارية، وهو الذي يسمى بالأعمال الإدارية. ثانيا، القانون الدستوري والقانون المالي. لم تصبح للقانون المالي ذاتية مستقلة ومتميزة إلا مؤخرا، فلقد كان هذا القانون إلى عهد قريب يعتبر فرعا من فروع القانون الإداري، إذ أن على وجود الميزانية في الدولة يتوقف قيام الدولة بمهامها وممارستها لنشاطها الإداري كله. ويتمثل مجال القانون المالي في تنظيم الميزانية العامة في الدولة والموارد التي تتألف منها هذه الميزانية ووجوه الصرف التي تنفق فيها. ورغم التفرقة الواضحة في الوقت الحاضر بين القانون الدستوري والقانون المالي، فإن بينهما صلات وثيقة، ونلمس ذلك من استعراض التاريخ الدستوري لإنجلترا وكيف نشأ البرلمان الإنجليزي وتحددت اختصاصاته ونظمت العلاقة بينه وبين الملك، مما يوضح العلاقة القوية بين الوظيفة المالية للدولة وتدعيم نشأة البرلمان، ويبين أن أسس علم المالية العامة ومبادئ النظم الدستورية النيابية قد تقررت في مناسبات تاريخية واحدة. ولا زالت هذه الصلات التاريخية قائمة حتى اليوم في النظم الديمقراطية، حيث يقوم البرلمان بالموافقة على الميزانية وإقرارها، وكذلك مراقبة الحكومة في تنفيذها، كما أنه هو الذي يوافق على فرض الضرائب العامة وعقد القروض. فعلى سبيل المثال يقوم البرلمان السوري ممثلا في مجلس الشعب بالموافقة على القانون الموازنة العامة، وكذلك مراقبة الحكومة في كيفية تنفيذها ومدى مطابقة هذا التنفيذ لما تم اعتماده من قبل، وذلك عن طريق عرض الحساب النهائي للسنة المالية على مجلس الشعب لكي يقوم بالتصويت عليه وإقراره. وهذا ما نصت عليه المادة 82 من دستور السوري الحالي بقولها: تعرض الحسابات النهائية للسنة المالية على مجلس الشعب في مدة لا تتجاوز عامين منذ انتهاء هذه السنة، ويتم قطع الحساب بقانون، ويطبق على قطع الحساب ما يطبق على الموازنة في الإقرار، وحتى تستمر رقابة مجلس الشعب على طريق تنفيذ الموازنة بما تضمنه من نفقات وإيرادات في الأوجه التي خصصت لها طوال السنة المالية. قرر الدستور السوري النافذ أنه لا يجوز إجراء المناقلة بين أبواب الموازنة إلا وفق أحكام القانون،
كما قرر أيضا أنه يجوز لمجلس الشعب بعد إقرار الموازنة أنه يقر قوانين من شأنها إحداث نفقات جديدة وموارد لها. كما وضع الدستور السوري المبادئ العامة التي تنظم فرض الضرائب، فنص على أنه لا يجوز إحداث ضريبة أو تعديلها أو إلغاؤها إلا بقانون. كما نص أيضا على ضرورة أن تفرض الضرائب على أسس عادلة وتصاعدية تحقق مبادئ المساواة والعدالة الاجتماعية. فضلا عن ذلك تظهر هذه الصلة بين القانون الدستوري والقانون المالي، فإن الأحكام الخاصة بموضوعات المالية العامة تتأثر تأثرا مباشرا بنظام الحكم، لأن الميزانية تعتبر المرآة السنوية لاتجاه الحكم في إدارة البلاد. وعلى ذلك فإن تحديد إيرادات الدولة ونفقاتها يتأثر بالفلسفة الاجتماعية والسياسية التي يقوم عليها التنظيم السياسي للدولة، ويختلف بالتالي بحسب نظام الحكم السياسي. ثالثا، القانون الدستوري والقانون الجزائي أي قانون العقوبات. رغم أن مجال القانون الجزائي واضح ومحدد حيث ينظم العلاقة بين الدولة والفرد بمناسبة جريمة ارتكابها، فيشمل بذلك تحديد الجرائم التي يعاقب عليها القانون العقوبات المقررة لكل منها، الأمر الذي يعني استقلاله عن القانون الدستوري بما لا يدعي مجالا للخلط بينهما، فإن هذا لم يمنع من وجود صلات وثيقة بين هذين القانونين. فإن كان القانون الدستوري يعالج نظام الحكم في الدولة من حيث بيان أهدافه والأسس التي يقوم عليها، فإن القانون الجزائي هو الذي يحمي هذا النظام من الاعتداء عليه، وذلك من خلال ما يقرره من عقوبات لمن يحاول تفويض هذا النظام أو هدم أسس بنيانه. ومثال على ذلك النصوص التي تضمنها قانون العقوبات السوري المتعلق بالجرائم الواقعة على أمن الدولة، كالجنايات الواقعة على أمن الدولة الخارجي، أي كالخيانة والتجسس والصلات الغير المشروعة بالعدو والنيل من هيبة الدولة ومن الشعور القومي، وكذلك أيضا الجرائم الواقعة على أمن الدولة الداخلي، كالاعتداء الذي يستهدف تغيير دستور الدولة بطرق غير مشروعة، أو منع السلطات القائمة من ممارسة وظائفها الدستورية، أو إثارة الحرب الأهلية أو النعرات المذهبية، أو الحض على النزاعات بين الطوائف ومختلف عناصر الأمة، أو العصيان المسلح ضد السلطات القائمة بموجب الدستور، أو اغتصاب سلطة سياسية أو مدنية أو عسكرية، أو النيل من مكانة الدولة المالية. كما يعمل القانون الدستوري على توجيه قانون العقوبات وتحديد نطاقه، حيث يسهم الدستور من خلال الحريات والحقوق التي يكفلها، أي الفصل 4 من الباب الأول من الدستور السوري النافذ في تحديد محل الحماية الجزائية. كذلك يسهم القانون الدستوري في تحديد العفو عن العقوبة، حيث يجيز لرئيس الجمهورية منح العفو الخاص، أما العفو العام فلا يكون إلا بقانون يصدر عن السلطة التشريعية، أي المادتين 150 و 151 من قانون العقوبات السوري. كما يسهم الدستور في تحديد نطاق قانون العقوبات من حيث تحديد الجرائم التي تمس حرية ونزاهة الانتخابات العامة، ومعاقبة الأفعال التي من شأنها تعوق السوريين عن ممارسة حقوقهم أو واجباتهم المدنية، والأعمال التي تبتكر بهدف التأثير في اقتراع أحد السوريين بقصد إفساد نتيجة الانتخاب العام عن طريق اللجوء إلى أساليب الترغيب أو الترهيب، وكذلك أيضا معاقبة العابثين بإدارة الناخبين وكل من يحاول التلاعب بنتيجة الانتخابات أو تزويرها. وإذا كانت المبادئ والقواعد الدستورية تحدد طبيعة العلاقة بين الفرد والدولة والتي تحكم مضمون قواعد القانون الجنائي لكي تجعلها أكثر انضباطا مع الإدارة العامة للشعب المتمثلة في الدستور، وتؤكد حماية الحقوق والحريات الفردية والمصلحة العامة التي تمس كيان الدولة من خلال إحداث توازن فيما بينها، فإنها تسهم من ناحية أخرى في تكوين القانون الجنائي، فهي ليست مجرد جزء من القانون الدستوري، بل إنها تجاوز هذا النطاق لكي تسهم في تحديد مضمون القانون الجنائي ذاته. فالنصوص الدستورية تتضمن هي الأخرى أحكاما متعلقة بالقانون الجزائي ومحددة للمبادئ الأساسية التي تقوم عليها فلسفة الدولة في التجريم والعقاب. ومثال على ذلك النص في الدستور على مبدأ شرعية الجرائم والعقوبات، أي لا جريمة ولا عقوبة إلا بنص قانوني، ومبدأ عدم رجعية القوانين الجزائية، أي لا تسري أحكام القوانين إلا على ما يقع من تاريخ العمل بها ولا يكون لها أثر رجعي، ويجوز في غير الأمور الجزائية النص على خلاف ذلك. ومبدأ الافتراض البراءة في الإنسان، كل متهم بريء حتى يدان بحكم قضائي مبرم، إلى غير ذلك من المبادئ المتعلقة بالتشريعات الجزائية.
وأكثر من ذلك فقد يخضع العمل الواحد لقواعد القانون الدستوري والقانون الجزائي معا، ومثال على ذلك القيام بانقلاب ضد الحكومة، فإن فشل القائمون به خضعوا لأحكام القانون الجزائي، وإن نجحوا اعتبر هذا النجاح عملا دستوريا وحكمته القواعد الدستورية، خاصة فيما يتعلق بالأحكام المنظمة للحكومة الفعلية أو الواقعية، بل وقد يؤثر هذا النجاح في بقاء الدستور أو سقوطه كلا أو جزءا. واضح من هذا مدى الصلة الوثيقة بين كل من القانون الدستوري والقانون الجزائي، وإن كان هذا لا ينفي استقلال كل منهما عن الآخر. تمارين: السؤال الأول: عند القيام بدراسة دستور دولة ما كالدستور السوري مثلا، فإنه يجب: 1. إعمال المعيار الموضوعي. 2. إعمال المعيار الشكلي. 3. إعمال المعيار الموضوعي والمعيار الشكلي معا. 4. إهمال المعيار الشكلي. 5. الخياران 1 و5. الجواب الصحيح هو 2. السؤال الثاني: عند دراسة القانون الدستوري كعلم أو كفرع من فروع القانون العام، فإنه يجب: 1. إعمال المعيار الموضوعي. 2. إعمال المعيار الشكلي. 3. إعمال المعيار الموضوعي والمعيار الشكلي معا. 4. إهمال المعيار الموضوعي. 5. الخياران 2 و5. الجواب الصحيح هو 1. نهاية التسجيل، نهاية الدرس.